السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من هي الإمبراطورة ثيودورا؟ ولماذا كانت مثيرة للجدل؟ الإمبراطورة البيزنطية التي اختلفت المصادر حول نشأتها وشيطنها البعض وأشاد بها آخرون، لكن تأثيرها الكبير على مجريات الأحداث في فترة مهمة من تاريخ الإمبراطورية البيزنطية وإنجازاتها فيما يتعلق بحقوق المرأة ظلت أوضح من أي خلاف، وقد ذهب البعض إلى اعتبارها من أوائل النسويات في التاريخ. إنها ثيودورا زوجة الإمبراطور جوستنيان الأول، أحد أشهر أباطرة الروم البيزنطيين، والذي حكم منذ عام 527 إلى عام 565. توجد ثيودورا إلى جانب زوجها حين اعتلى العرش، وكانت موضع ثقته ومستشارته الرئيسية، واعتبرت إلى حد كبير شريكته في الحكم في تلك الفترة الذهبية من التاريخ البيزنطي حتى وفاتها في 28 يونيو عام 548. تبدو قصة حياة ثيودورا التي تمكنت من أن تصبح واحدة من أكثر النساء نفوذًا في العصر البيزنطي، تفوق ما يمكن أن يجود به خيال كتاب الروايات. ورغم الاختلافات حول منشأها، فهناك إجماع على تواضعه. تعتمد أغلب المعلومات عن نشأة ثيودورا على ما كتبه معاصرها المؤرخ بروكوبيوس، الذي ولد في فلسطين عام 490 وعاش في القسطنطينية ومات عام 560، والذي يعتبر المصدر الأشهر لتاريخ القرن السادس الميلادي. كتب بروكوبيوس عن ثيودورا في 3 كتب وقدم لها صورا مختلفة. ففي حروب جوستنيان كانت الإمبراطورة الشجاعة المؤثرة التي أنقذت الإمبراطورية البيزنطية. وفي أبنية جوستنيان قدم بروكوبيوس صورة جوستنيان وثيودورا كزوجين متدينين، وأشاد بهما خصوصا بإنجازات جوستنيان في الحرب والهندسة المعمارية، والتي تتضمن بناء كنيسة آيا صوفيا بالشكل المعروف اليوم. إلا أنه في كتاب بعنوان التاريخ السري كتبه لاحقا جاء بصورة مغايرة تماما لثيودورا، وأطلق عليها وصف الإمبراطورة القادمة من بيت الدعارة. ولدت ثيودورا عام 500، وتذهب مصادر عديدة اعتمد معظمها على بروكوبيوس، إلا أن والدها أكاكيوس من أصل قبرصي، وكان مدربا للدببة ويعمل في ميدان السباقات في القسطنطينية، وأمها ممثلة. أما أختها الكبرى فقد كانت مغنية. كانت ثيودورا في 4 من عمرها حين توفي والدها، وفي سن مبكرة بدأت الفتاة التي كانت رائعة الجمال العمل في التمثيل والرقص، وكانت تمثل في مسرحيات صامتة فكاهية وخليعة، وتقدم استعراضات راقصة في ميدان الألعاب. وحسب بروكوبيوس فقد كانت ثيودورا مشهورة باستعراض خليع خاص تقدمه، وفي سن 14 كانت لديها ابنة غير شرعية، وكان عمرها 18 عاما حين أصبحت عشيقة موظف حكومي سوري، وذهبت معه إلى شمال أفريقيا، ويقال أنه كان حاكم ما يعرف اليوم بليبيا. وبعد أن انفصل أو تخليه عنها، ذهبت ثيودورا إلى الإسكندرية وعملت فترة بغزل القطن، ثم عادت ثيودورا إلى القسطنطينية. وعندما التقاها جوستنيان ابن شقيق الإمبراطور جاستن، افتتن بجمالها وذكائها وأصبحت عشيقته قبل أن يتزوجها عام 525. كانت ثيودورا فتاة رائعة الجمال زينها الله بمحاسن الجسم والنفس، وأصبحت لها شهرة واسعة في مدينتها، ونظر إليها مواطنوها باحترام. أما عن لقاء جوستنيان بها فإنه رآها وهو في طريقه لمحاربة الفرس، وفتن بها وطلب يدها للزواج منها. ولكي يتمكن جوستنيان من الزواج من ثيودورا، كان لابد من إصدار تشريع خاص يسمح لعضو مجلس الشيوخ وولي عهد الإمبراطورية من الزواج بالممثلة ذات المنشأ المتواضع والماضي المثير للجدل. وحين صعد جوستنيان إلى العرش عام 527 بعد وفاة عمه، توجت إلى جانبه. كان لثيودورا تأثير كبير على جوستنيان وعلى الإمبراطورية ككل. كانت حادة الذكاء ومليئة بالطاقة والطموح، وبفضل فطنتها وإدارتها للشؤون السياسية اعتقد كثيرون أنها الحاكمة الفعلية وليس جوستنيان، وقد ورد اسمها في جميع القوانين التي صدرت خلال تلك الفترة تقريبا، وكانت تستقبل مبعوثين وسفراء أجانب وتراسل الحكام، وهي أمور كانت عادة على الإمبراطور.
تتجلى أهمية دور ثيودورا في السياسة البيزنطية والدعم القوي الذي قدمته لزوجها في حادثة ثورة نيكا في يناير عام 532، وكانت من الممكن أن تقضي تماما على حكم جوستنيان. بدأت الثورة ظاهريا من أعمال شغب في ميدان الألعاب، لكن الدوافع الحقيقية لها كانت زيادة جوستنيان للضرائب لتمويل حملاته العسكرية واستبداده بشكل عام. واتحد الفصيلان السياسيان في القسطنطينية، الحزب الأزرق والحزب الأخضر، في معارضتهما للحكومة، وناديا بإمبراطور جديد، ووجه أنصارهما للقيام بأعمال شغب. وامتد الشغب ليشمل أرجاء القسطنطينية، وبدأت أعمال تخريب وحرق طالت عددا من أهم الصروح، ومنها كنيسة آيا صوفيا. لم يكن جوستنيان ضعيفا، ولم يكن من السهل سلب العرش، لكنه حينها كاد أن يهرب من عاصمته مع أنباء عن اقتراب الغوغاء من قصره، لكن ثيودورا نصحته بالبقاء والحفاظ على إمبراطوريته. وعندها غير جوستنيان رأيه وأمر قائده بالقضاء على مثير الشغب، فطاردهم وحاصرهم في ميدان السباق، وحصلت مذبحة مروعة قتل فيها 30,000 رجل على الأقل. وعندما تفشى الطاعون في الإمبراطورية، أصيب جوستنيان به في ربيع عام 542، وأثناء مرضه الشديد كانت ثيودورا هي الحاكمة الوحيدة طوال عام كامل. سيذكر التاريخ لثيودورا أنها كانت من أوائل المدافعات عن حقوق المرأة، وإنها قبل أكثر من 1500 عام أصدرت قوانين صارمة لحظر الاتجار بالفتيات الصغيرات والنساء، وعدلت قوانين الطلاق لصالح المرأة. بالنسبة للطلاق، ألغت قانون الموافقة المتبادلة الذي كان يشترط موافقة الزوج والزوجة ليحصل الطلاق، ما سمح للنساء بتطليق أزواجهن وإن رفضوا. كما منعت إجبار الفتيات على الزواج، وعملت على إصدار قانون يتطلب موافقة الفتاة مرتين، الأولى عند الخطبة والثانية قبل عقد الزواج مباشرة، للتأكد من أنها لم تغير رأيها. وبفضل ثيودورا أصبح للمرأة الحق في وراثة ثروة عائلتها أو زوجها، كما أصبح الاغتصاب يعاقب عليه بالإعدام. ومن منجزات ثيودورا المهمة منع سماسرة الدعارة من السيطرة على النساء والاتجار بهن، كما أصبحت حرية الاختيار متاحة لمن تريد ترك مهنة الدعارة. وفتحت ثيودورا أماكن خاصة لإقامة البغايا السابقات ليتمكن من البداية بحياة جديدة وكسب احترام المجتمع. كما كان لها تأثير كبير على ما يعرف بمدونة جوستنيان، وهي مجموعة القانون المدني المؤلفة من 4 أقسام، والتي أصدرها الإمبراطور جوستنيان، وتعتبر أساساً للقوانين الإنسانية في أوروبا والكثير من بلدان العالم. توفيت ثيودورا في 28 يونيو عام 548، وتقول أغلب المصادر أن السرطان كان سبب وفاتها، وحزن جوستنيان طويلا عليها، ورغم أنه عاش بعدها 17 عاما لم يتزوج، ولم يكن أبدا كحاله حين كانت إلى جانبه. وربما كانت ثيودورا شخصية مثيرة للجدل، وقد تحدث مؤرخون عن عشقها للسلطة والحياة الفاخرة وضلوعها في دسائس ومؤامرات.